اللهم اكتب لنا في هذا العام توبة، ونسألك ألا يضيق لنا فيه صدر، ولا يخيب لنا رجاء، ولا يرد لنا دعاء، واحفظ أحبتنا، ويسر لنا كل أمر عسير، وارزقنا الصبر على ما جرت به المقادير. اللهم يا محول الأحوال، حول حالنا إلى أحسن الأحوال. اللهم إنا نستودعك عاما مضى من أعمارنا، بأن تغفر لنا وترحمنا وتبارك لنا في أيامنا القادمة. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا عيبا إلا سترته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا عدوا إلا أهلكته. اللهم بدل أحوالنا إلى أحسنها، وأعنا على حسن عبادتك